اجي صور السيده. اجي، واش هذه ماشي مواطنه مغربيه؟ واش هذه ما كتقولش الله الوطن الملك؟ واش هذه ما عندهاش الجنسية المغربية؟ ملي كنسمع انا كمواطن واحد الناس اللي ساكنين 22 سنة من سنة 1996 هما ساكنين هنا، والسادة المنتخبين ولا واحد جا عندهم ولا سلطة محليه جات لعندهم، فينا هما؟ هاد الصباح وحنا كنصوروا معاهم ولا حنا جينا لهنا فكنتفاجئ ان السلطة المحلية مصيفطات داك العوان ديال السلطة جايين. شنو كتصوروا؟ ها ملي كنتو قبل 22 سنة وهما ساكنين ما كنتوش شايفينهم، اليوم ملي جينا عندكم شفتوهم. اجي نوريكم الحالة كي دايرة، اجي نوريكم المغرب. اجي خويا، السلام عليكم. واخا ما غيعطيكش الضو نحاول نعطيك الضو بلاتي. غير واحد التوضيح، كدير ما تغوتش وكدير ما تنفاعلش. تكلم اخويا مع هاد السيد ومع هاد الوليدات. هذه رسالة عاجله لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله. ما كاين لا منتخبين ولا سلطة. رسالة لصاحب الجلاله، نتمنى ان ال message يوصلوا باش هادشي هذا ماشي فضيحة، هادي راه كارثة. الا كانوا هاد المنتخبين لمدة 22 سنة وما جاوش عند هاد الناس هادو، فراه خاص الرسالة تمشي لجلاله الملك. راه خاص من المحاسبة ديال هاد الناس. واش هذا مواطن ساكن هنا؟ اجي ورينا حمزة شنو هاد الشيء هذا؟ هذا مواطن ساكن في هاد الشيء هذا. شنو هو هاد الشيء هذا؟ فين هو داك الخبز اخويا؟ اجي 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 اجي، فين هو الخبز عندكم؟ فين مخبعين الخبز؟ فين؟ اجي نوريكم مواطن مغربي فين كيخبع الخبز. كيقول لك ما تغوتش. اجي نخرجوا حنا للزنقه. خرج معايا. ها كيبان عندنا مواطن مغربي مازال كيخبع الخبز، كيجمعو ديال شهرين باش يقلب ما ياكل عباد الله، ويجي واحد يقول لك ما تغوتش. ها الفتنة، ها اللي كتصنع الارهاب، راه هي هذه. راه الخبز هو اللي كتصنع الارهاب. ملي كتلقى مواطن ما عندوش ما ياكل وساكن في الخلا ويجي يقول لك واحد ما تغوتش. انا خويا ما زعما بعض المرات راه ما كتعرفش اشنو تقول. اش هاد الحالة ساكنين فيها هاد الناس؟ شنو هاد الشيء هذا؟ واش هادي بار ولا خربه ولا فين راه حنا؟ شنو هو هاد؟ شنو ورينا اجي وعباد الله. اش حمزة، اجي اخويا، اجي. انا بعض المرات راه صافي ما كتبقاش انك تصالح انك تهضر بواحد العقلانية. واش مواطن مغربي مازال كيجمع الربيع باش يطيبوا ما ياكلوا؟ وعباد الله شنو هذا؟ واش les Indiens هذا ولا شنو هو؟ او شنو هاد الحالة صاحبي؟ شنو هو هاد الشيء هذا؟ شنو مازال عندنا مواطن كيجمع الربيع باش يطيب ما ياكل؟ او المشكل الاخر لا اله الا الله صاحبي والله. من الاحسن الصورة بلا ما فهمتيني. المشكل الاحد اخر الزوجة ديالو مسكينه مرضت وما كاين لا اللي السيدة حالة بناء المملكة المغربية في المستقبل. يعني الاسئلة اللي غادي نوجهوا لهم وهي واش ما عمركم شفتوا مدرسه؟ لا. ها؟ لا. واش تتعرفوا شي حاجة سميتها مدرسه؟ لا. واش تتعرفوا شي حاجة سميتها الاستاذ والاستاذه؟ لا. واش تتعرفوا شي حاجة على الانتخابات وعلى السياسيين؟ لا. لا. واش تتعرفوا شي حاجة على شكون اللي حاكم البلاد؟ ها؟ لا. ها واخا، هذا هو السؤال الاخير. شكون هو ملك البلاد؟ شنو سميتو؟ اذا المشاهدين والمستمعين ديالهم، علاش جلاله الملك ولا تيحيد رجال السلطة من المهام ديالهم؟ لهاد الاسباب. حنا منين تواجدنا الان، شكون صبنا تينتظرنا؟ صبنا تينتظرنا الاعوان السلطة. الاعوان السلطة صبناهم تينتظرونا بحال اللي جايين حنا، بحال اللي جايين ما عرفت شنو نعملوا ضدنا ضدي. وهذا السيد تقول لك على ان عوينه النهار اللي جاو تكرفسوا. النعاس مرتاح فيه climatiseur في الشتا. هاد الناس كي كيديروا؟ هذا سؤال، في الشتا كي كيديروا؟ اجيو تشوفوا الناس فين كتنعس. ودينا لبيت النعاس ديالك. سير سير. انا بغيت ندخل لبيت النعاس ديالك. زيد. اسمح لي، بغيت ندخل لبيت النعاس ديالك. زيد زيد. بغيت نشوف بيت النعاس، بغيت نشوف غرفة النوم، بغيت نشوف الأسرة والسدادر. لكم أن تتخيلوا، لكم أن تتخيلوا. شوف لكم أن تتخيلوا. من سير سير من البوط. شوف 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 شوف. لكم أن تتخيلوا. سير. حشومة علينا. اش لا اش لا مولد اش ولدي يا حبيبي. شريف حنا كنعتذروا منك. الله يجازيكم. كنعتذروا منك عرفتي علاش؟ نعم. لان اول حاجة عاد وصلنا الخبر. هكذا الله يجازيك. وكنعتذروا منك هكذا. لان هذا هو هذه هي القدرة الوحيدة اللي نقدروا نعاونوك بها. جزاكم الله خير. حنا ماشي برلمانيين، ماشي منتخبين، ما عندناش، حنا مواطنين بحالك. غير الاساسي هنا هو الغيرة. الغيرة.